يا مساء الخير والهنا والسعادة والرزق الواسع عليكم وعلى بيوتكم وأولادكم، اللهم آمين يا رب العالمين. تعالوا مع بعض كده نبتدي فيديو جميل بالصلاة على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وأقول لك فكرة غدا النهاردة تحفة. قشرت كده بتاع أربع بصلات وسط، يا إما بصلتين كبار، وحطيت بهارات فراخ، وحطيت فلفل أسمر وملح، وحبة خل حلوين بتوع ايه، نص كوباية كده، على قد لا مش نص يعني، ربع وزيادة شوية، مش كتير قوي يعني، ربع كوباية وزيادة شوية كده. المهم الخل مهم جدا في الوصفة دي، تحفة تحفة. وجبت كده كيلو بانيه. الكيلو البانيه بكام النهاردة؟ ب160 جنيه. جبت الكيلو كده، كان 3 صدور وقطعة زيادة. تمام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ليه بقى انا هجبته وما خليتوش هو اللي يعمله لي هناك؟ لان انا عايزاه يبقى قطع سميكة تخينة شوية، مش زي ما الفراخي بيقطعها بتبقى رفيعة. لا، انا عايزاها تخينة جدا، فاهميني؟ كده زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. البانيه بقى المشوي على طريقة اختكم كده، وهمي وهمي، ومش يعني بسيط جدا، والله والله العظيم طريقته ابسط من البساطة. تمام. اللي هو حبة البصل وفلفل اسمر، ملح، حبة الخل، حبة بهارات الفراخ، بس لا ازيد ولا اقل. وضربتهم في الكبة ناعم جدا جدا. دي اول حاجة انا عملتها يعتبر الصبح، عشان خاطر هتبله بتاع 3 4 ساعات في التتبيلة القمر دي، ياخد ويدي بقى مع بعضه كده بشكل ودي، حاجة يعني عنب العنب، تحس بطعم اللذاذة وكل حاجة حلوة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صليتي بقى معايا على الرسول؟ لو بتشوفيني لأول مرة خدي جولة كده بأمر الله، الفيديو بتاعي يعجبك، وإذا عجبك أو قناتي عجبتك اشتركي معايا، وياريت تقوليلي إنك متابعة جديدة ليا عشان أرحب بيكوا يا حبايب قلبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. بصوا بنات، بعمله كله قطع سميكة جدا على فكرة. تمام. زي ما بتتقطع، انا طبعا مش خبرة قوي في تقطيع البانيه يعني، فعلى قد ما بقدر كده ايه اساوي يعني، بس كده. عمل معايا كمية محترمة. احنا اتغدينا وتعشينا من الاكلة دي اهو. خلاص كده هروح طبعا اشطفهم واحضر بقى الصينية بتاعتي، وبعد كده دي اللي انا هتبل فيها ال البانيه بتاعي. هنعمله اجدع واجمل بانيه مشوي في الدنيا، ولازم يطلع معاكي لونه زي ما اختك هتطلعه كده. بدي رشه كده في قعر الصينيه، وبحط بقى ايه طبقات، يعني احط طبقه بانيه ورشه من التتبيله بتاعتنا كده. حابه بقى تحطي بابريكا مدخنه حطي، برضو بتدي طعم تحفه. انا كان عندي بس والله نسيت خالص، لان انا مش متعوده ان هي اصلا تبقى موجوده عندي في البيت، فعشان كده نسيت احطها. رشه من التتبيله بحيث كل قطعه بانيه تتبل. بوزعها كده، وبعدين اجي حاطه رصه تانية من البانيه، وهكذا لحد ما تخلصي كله. تحضري بقى حته ورقه استرتش كده، او تغطيها بطبق اي حاجه، وتركنيها بقى. بس انا عايزاكي تسيبيها بره التلاجة بتاع ساعة، وبعد كده عايزة تكملي بقى ال3 ساعات التانيين او اي حاجة. وممكن على فكرة تعمليها في ساعتها، مش هتبقى برضو طعمة وزي العسل، بس لما بتتبل وتاخد وقتها صح بتبقى في حتة تانية خالص خالص. هجيب بقى طبق هنا، وهاجي ايه مغطياها، وهسيبها بره كده نص ساعة او ساعة، وبعد كده هحطها في التلاجة باقي الساعتين التانيين، لان انا عندي وقت جهزتها من بدري وعندي وقت.
هنا خلاص كنا معاد بقى ايه عمايل الغدا. معلقتين زيت كده، وتسخني الجريلا بتاعتك جامد جدا. انا طبعا الجريلا بتاعتي مستخدماها في شوي السمك، فمش هينفع ايه يعني خلاص. هي عندي الصينية الجرانيت دي بتعمل نفس الموضوع، يعني مش مستاهل. ماشي، يسخن جدا جدا، وهتيجي عاملاها لها بقى ايه صدمة كده. تمام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هتلاقي بقى لون البصلة دي بتاخد لون بني كده، وبتدي للحم نفسه لون بني. بصي بتبقى تحفة تحفة. طبعا انا عندي ما شاء الله ما شاء الله كمية كبيرة، فانا هعمل الصدمة للحبة اللي على قد ما الصينية اخدت يا بنات. وبعد كده ايه هقلبها على الوش التاني بعد ما احس ان الجنب ده اتشمع كده، هاجي قلب القطع على الوش التاني. فكرة غدا النهاردة اهي تجنن. انتي بقى هاتي ربع بانيه، لو شوفي انت اللي يكفيكي قد ايه هاتي واعمليها. وعلى فكرة مش مكلفة زي البانيه التاني اللي بيحتاج بقى فيجيتار وما شاء الله وزيت وايه تاني وبيض ودوخة. ده في اقل وقت وبأبسط حاجة، وما شاء الله زي العسل. غدوة كده ولادك هيدعولك من قلوبهم. حابة بقى تاكلي بالعيش وحبة بطاطس محمرة، تمام. حابة تعملي جنبه مكرونة، تمام. حابة تعملي رز بسمتي اللي هو الأصفر كده زي رز الكبسة ده، يا سيدي. بصي يعني هو دايس في كل حاجة. كل حاجة ممكن تعمليها بيه. تمام. وعلى نار عالية يا بنات عشان ما تنزلش الفراخ سوايلها ولا تنزل حاجة. خلاص بصوا الكمية اللي هي اتعملت هركنها بقى على جنب فوق بعضها كده، وهبتدي احط حاجات جديدة. تمام. وهكذا لحد طبعا ما اخلص ايه حبة البانيه بتوع المحترمين دول. والله العظيم يا بنات زي ما بقول لكم كده، يعني كيلو بانيه ب160 جنيه، وكيلو ونص مكرونة شوفي هيبقى عامل قد ايه، 40 جنيه مثلا او حاجة كده، يعني في الحدود دي. ويعني الموضوع 200 جنيه. وطبعا البصل والبهارات عندنا في البيت. حبيتي بقى تجودي وتجيبي كيلو بطاطس ب25 جنيه وتحمريه جنبهم، يا سيدي. وتعملي بقى إيه حبة دقة اسكندراني لو هتعملي مكرونة كده، وحبة او حبة مخلل يا ستي. اي حاجة بتبقى حتة غدوة، اقسم بالله العلي العظيم، يعني تعمر الدماغ بجد. اهو كل ما الاقي بقى البانيه خلاص كده اللي اتعمل، باجي ركناه على جنب. كل ده هيتعدى عليه تاني طبعا، لان انا عايزاه ياخد ايه اللون الذهبي. يعني كل ما البصله بصوا تتحمر ما تقلقيش، دي قمر. ده هي اللي بتدي بقى الفراخ اللون والعسل ده. هتشوفوا بقى شكل البانيه ده معايا في الاخر خالص. هتني بقى تشوحي فيه. بصي باقي الخلطه بحطها كلها. هتني بقى تشوحي فيه، واما تلاقيه كده البصلة اخدت لون هتيجي مزوداها يا حبيبة قلبي بتاع نص كوباية مية. مش كوباية، نص كوباية كفاية قوي. المهم تشوفي انت المعدل اللي البانيه بتاعك يكون استوى و10/10. تتني بقى تحمري فيه وتقلبي يمين وشمال. المهم هتحطي نص الكوباية، لقيتي لسه البانيه مستواش، تحطي نص كوباية مية تاني. تمام. وبعد كده تنشفيه بقى جامد ينشف ويتحمر تاني. هتلاقي البصلة دي كلها اللي انت شايفاها بيضة دي بقت لونها ايه ذهبي، وعاطت للفراخ لون ذهبي. انا كنت سلقت حبة مكرونة اقلام، وطبعا عملت حبة صلصة للمكرونة، طبعا عملتها معاكم كتير. هبتدي اغرف هنا اول حاجة هغرف لكوكي، واغرف بقى وشوفوا منظر الغدا بتاعنا. ويا رب الفيديو بتاعي النهارده يكون خفيف على قلوبكم. راح يا عيني تشتكي له قطع عليها برضه. ليه؟ مش هو لا كلها اللي انت عاملاه في الصاله ده ينفع كده؟ وهي برضه انا مش قاعده والله مش عارفه ده يعني ايه. بصي يعني هو انت هتستعبطي
تاكل بمعلقة ولا بشوكة؟ تاكل بايه؟ اللي تاكل بيه اي حاجه. معلقة كبيرة بس. طبقك اهو. مش هتعرف بمعلقه بتهيألي يعني. طب ماشي ابقى اخد انا المعلقة. عادي طبقك اهو. كده شوكة يعني شوكة صغيرة. هي يا بنتي لما تقعدي معاها بقلبها. يلا يا بنتي. انا مش هحط لك كتير طبعا. ايه يا ماما؟ مش هحط لك كتير انا لا كده. عشان ما يحمرش الفيديو. كفايه. من الاكل امبارح والله ما كانتش الحمد لله. ما كلت. مكه ايه؟ كلت. ده انا رحت خدته شلته. كان بايظ؟ لا كان سليم صح؟ لا فوق، ما انا لحقته بقى. هيبوظ ازاي يعني؟ كده ازاي؟ هيبوظ ازاي يا بابا؟ انا لحقته يا بابا. الحمد لله. انا عايزاكي بس ما تاكلي. تاكليش كتير كده. اهو مش كتير. بسم الله. بيقول لي ما تاكلي حاجات خفيفه لحد ما تعملي. ما هو خفيف خالص اهو. لا اعتقد اسمها مسلوق. والله يعني بلاش ده. ازاي كده مش عارفه مسلوق. بس صح؟ عايزه ايه يا مكه؟ عايزه ايه؟ لمين يا بابا؟ ما في شوكه يا بابا، المكرونه اللي جايه بتتاكل بشوكه. عماله اقول لك من بدري. ما تتعصبيش عليها يا بت، ده انا هموتك. هي مش واخده بالها، مخها بيقول لها غير كده. عشان مش فاضيه. هي قالت لي، انا مخي كان بيقول لي غير كده.